في المساحة الشاسعة للقاعدة العسكرية المصرية تصل بعثة دبلوماسية تثير الغبار بوصولها. بين المندوبين تخرج فتاة أجنبية جمالها يتناقض بشكل صارخ مع المناظر الطبيعية القاحلة. تلاحظ جندية مصرية واقفة في الحراسة، وإفتها رمز للقوة التي لا تتزعزع. ترتسم ابتسامة خفيفة على شفتيها وهي تحاول جذب انتباه الجندي. تصلب نظرة الجندي وتعبيره لا يتغير وهو يعلن: أنا لست هنا من أجل ذلك. تتلاشى ابتسامتها ويحل محلها نظرة دهشة بينما تتردد كلمات الجندي في الهواء. تحت أشعة الشمس المصرية التي لا ترحم تقترب فتاة وحيدة من جندي وعيناها تعكسان إعلانا جريئا من القلب. بملامح الضعف مرتسمة على وجهها تعترف الفتاة: أعلم أنني لست من بلدك، لكن قلبي ليس بيدي، لقد وقعت في حبك. يقف الجندي ثابتا حارسا للواجب وصوته يتردد بعزم لا يتزعزع: أنا جندي مصري، لقد تعلمت أن وطني هو حب حياتي وأن شرفي ليس للبيع. حبك شرف عظيم، لكن شرفي العسكري أعظم. تحت الشمس الحارقة يمشي جندي بعيدا وشخصيته تظهر كصورة ظلية على خلفية المناظر الطبيعية الرملية الشاسعة. تراقب الفتاة والدموع تطمس رؤيتها، لكن ابتسامة ترتسم على شفتيها. في قلبها تدرك الفتاة أن أعمق استجابة للحب ليست التملك بل الاحترام.